مرحبا فيك يا دكتور. إذا دكتور لو نبدأ حديثنا معك بتوضيح لما هو شعور الخشوع في الصلاة وما هي علاماته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن سار على نهجه واتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، الشعور في الصلاة بالخشوع هو رقة القلب ولين القلب وخضوع القلب وحضور القلب، كما قال ابن رجب الحنبلي: والحضور في القلب يكون حضور خشوع وتدبر، وهذا الحضور القلبي يمازجه حضور جسمي تتبعه الجوارح، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في حديث النعمان بن بشير المتفق عليه قال: إن القلب إذا صلح صلح الجسد كله، وإذا فسد فسد الجسد كله. فإذا ما كان القلب رقيقا فإنه يتحول هذا الشعور إلى الجسد، فإذا بالجسد يخشع لله تبارك وتعالى. ولهذا قال الله سبحانه وتعالى: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. لما كان الخشوع في داخل القلب سرى مع الدم حتى وصل إلى الجلد، بل سار على الجسم كله وسرى في مجرى الدم كله، كما قال عليه الصلاة والسلام في الحديث الذي رواه مسلم عن علي بن أبي طالب أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا ركع قال: خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي. فانظر الخشوع إلى أي مكان بلغ مداه، من القلب إلى المخ إلى العصب إلى العظم إلى الجلد، فنفذ إلى أن يصير الجسم كله ممتلئ بالخشوع بين يدي الله تبارك وتعالى. وذلك هو الخشوع التام الذي يراه الإنسان خشوعا حقيقيا إيمانيا يريده ربنا تبارك وتعالى. نعم. طيب دكتور علي، يعني هناك من يسأل، ربما اعتاد الناس على أداء الفرائض والصلوات كغيرها من أمور الدنيا العادية بدون هذا الخشوع، ومنهم من يسأل: هل يعتبر الخشوع في الصلاة شرطا أساسيا لقبول هذه الصلاة؟ الخشوع إذا أتينا إلى أقوال العلماء في ذلك فإن لهم قولان. القول الأول فإن لهم قولين. القول الأول أن الخشوع إذا ذهب من غالب الصلاة فإن الصلاة باطلة، وهذا الذي ذهب إليه ابن حامد من الحنابلة وأبو حامد الغزالي من الشافعية. والقول الثاني أنه لا يكون مبطلا للصلاة، لأن الوسوسة هي مما يعم به البلوى، واستدلوا بأحاديث كثيرة، وأن سجود السهو كما شرعه النبي صلى الله عليه وسلم ما كان إلا لسبب عدم الخشوع والغفلة. ولكني ألفت إلى نظر آخر، وهو أن هنالك خشوع داخل في أعمال الصلاة في التنقيص من كمالها، فهذا لا يكون من كمال الأداء والهيئة في القلب بمعنى الشعور بالخشوع. هذا نقصان الشعور لا يؤدي إلى بطلانها كما رجح ابن القيم وابن حجر وعامة أهل العلم. ولكن هنالك خشوع إذا ذهب فإنه مبطل للصلاة بالكلية، وهذا الخشوع المبطل هو ذهاب الطمأنينة في الركوع والسجود والارتفاع من الركوع، لقول النبي صلى الله عليه وسلم للمسيء صلاته، وهو حديث صحيح رواه البخاري، وهو قال عليه الصلاة والسلام: ارجع فصل فإنك لم تصلي. لماذا؟ لأنه لم يطمئن راكعا، لم يطمئن ساجدا، لم يطمئن قائما. فهذه إذا كان هنالك عدم إتيان
بأركان الصلاة من طمأنينة مع الركن فإن ذلك يستعيد الإنسان في الصلاة والصلاة باطلة. فإذا إذا كان هنالك كمال الشعور فهذا معفو عنه وهو لا يعيد الصلاة كما هو في غالب رأي أهل العلم. وأما إذا كان في أصل الأركان من ذهاب الطمأنينة فإنها واجب إعادة الصلاة كما قال عليه الصلاة والسلام ارجع فصلي فإنك لم تصلي. تماما. الله يجزيك الخير إذن شيخي على هذا التوضيح. شيخ، قد يتحدث البعض بأن الصلاة ليست وحدها وإنما سائر العبادات الذي أصبح البعض يشكو من فقدان الخشوع عند أدائها، وربما لو كان هناك تفسير أبسط فقدان التركيز الذي يوصل بالنتيجة إلى الخشوع للأسف الذي نعاني منه. فلأننا خصصنا إذن فقرة اليوم عن الخشوع في الصلاة، حدثنا عن أسباب فقدان الخشوع شيخ. أسباب فقدان الخشوع أول شيء عدم استحضار عظمة الله تبارك وتعالى، واستحضار عظمة الله تبارك وتعالى كما قال ربنا تبارك وتعالى إنهم كانوا يدعوننا رغبا ورهبا. والله تبارك وتعالى ذكر ذلك أن الاستحضار لعظمة الله مما يؤدي بالإنسان إلى أن يكون خاشعا. الثاني أن الإنسان لا بد أن يكون عالما، فإذا لم يكن عالما بأن الخشوع هو من الصلاة بمكان فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال كما جاء في حديث أبي داود عن عمار بن ياسر قال ينصرف الرجل لم يكتب له من صلاته إلا نصفها إلا ربعها إلا ثلثها إلا ربعها إلا خمسها إلا سدسها إلا سبعها إلا ثمنها إلى ذهب إلى عشرها. فهذا معناه أنه عدم فقه وعلى المسلم أن يعلم ذلك. وهذا ما جاءه عن زياد بن لبيد الأنصاري لما قال النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في الحديث الصحيح في السنن قال هذا أوان ذهاب العلم. فقال زياد بن لبيد الأنصاري كيف ذهاب العلم والله إنا قد قرأنا القرآن فلا نقرأنه ولا نقرئنه أبناءنا ونساءنا. قال إني كنت أظن إنك من أعلم فقهاء أهل المدينة. ألا ترى أن التوراة والإنجيل بين اليهود والنصارى ولكنهم لم ينتفعوا بها؟ فقال جبير بن نفير سامع الحديث من أبي الدرداء إلى عبادة بن الصامت هذا الحديث صحيح؟ قال صدق، وإني أزيدك على ذلك أن أول ما يرفع من الناس الخشوع وهو العلم. إذا كان الإنسان عالما بما يقرأ عالما وقسم العلماء الناس إلى أصناف قالوا عالم بالله عالم بأمر الله، وهذا خاشع لله فهذا أفضل العلماء. والثاني عالم بالله غير عالم بأمر الله وهذا ثانيا. والثالث عالم بأمر الله غير عالم بالله وليس خاشعا وهذا بأردأ العلماء. فإذا العلم كما قال الله سبحانه وتعالى إنما يخشى الله من عباده العلماء. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ فالذين يعلمون قائمين بين يدي الله حذرين من سخط الله خائفين. فإذا السبب الثاني هو ذهاب العلم. والثالث هي المعاصي. قال الله سبحانه وتعالى كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. والله سبحانه وتعالى يصرف القلب إذا ارتكب معصية لأن للحسنة نور في القلب وضياء في الوجه وزيادة في الرزق ومحبة في قلوب الخلق وإن للسيئة سوادا في القلب وظلام في الوجه وكراهية في قلوب الخلق ونقصان في الرزق ووهنا في البدن. فإذا الإنسان كلما أطاع الله كلما أنار الله قلبه بأن يكون مع الله في آياته وفي صلاته وفي قربه. لا إله إلا وثالثا
ورابعا أن الإنسان بسبب المشاغل التي تشغله وتصرفه عن الله تبارك وتعالى، فإن من هذه المشاغل الشيطان حريص على أن يصرف الإنسان عن عبادة الله تبارك وتعالى. ولهذا جاء في الحديث الصحيح الذي رواه البخاري ومسلم واللفظ لمسلم قال: إن الشيطان إذا أذن المؤذن أدبر، فإذا ما قضى الأذان أقبل، وإذا ما ثوب بالصلاة أدبر، فإذا ما قضيت الصلاة فإذا ما قضي التثويب أقبل، حتى يخطر بينه وبين نفسه فيقول له اذكر كذا اذكر كذا اذكر كذا، حتى يظل الرجل لا يدري كم صلى هكذا أو كذا حتى لا يدري. وهذا من الشيطان لأنه حريص دكتور اسمح لي، أنا أخاف أن ينتهي موعد أو مدة الفقرة. نعم، الله يعطيك العافية دكتوري، ما شاء الله عنا كل معلوماتك يعني نهتم بها ونهتم بالاستماع إليها، وكلها ستساعدنا على أكيد أن نكون خاشعين أكثر في صلاتنا. شيخي، حتى نستثمر كل الوقت المتوفر معنا لهذه الفقرة، أريد منك خطوات عملية كيف يمكن من خلالها لمن فقد شعور الخشوع في الصلاة أن يستعيده ويتخلص من تأدية الصلوات كما لو أنها واجب عليه أو مجرد فقد اعتاد على القيام بها، بخطوات عملية مختصرة شيخ. الخطوات العملية: أولا أن يذهب متطهرا ناويا الصلاة، فإن التطهر هو تهيئة نفسية. ولهذا جاء في الحديث الذي رواه عمرو بن عبسة الجهني أنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فوصف الوضوء، قال ثم قال: فمن صلى وأثنى على الله وحمده ومجده بما هو له أهل إلا انصرف من خطيئته كهيئته يوم ولدته أمه. انظر الحديث، قال: فقام فصلى وأثنى فحمد الله وأثنى عليه ومجده بما هو له أهل وفرغ قلبه. هنا لا بد تفريغ القلب عند الدخول بالصلاة، هذه الخطوات العملية. وفرغ قلبه إلا رجع من خطيئته كهيئته يوم ولدته أمه، هذا أول شيء. وثاني أن يعيش مع الآيات القرآنية، مع الفاتحة، عندما يقول الله سبحانه وتعالى لعبده إذا قال الحمد لله قال حمدني عبدي، إذا قال الرحمن الرحيم قال أثنى علي عبدي، إذا قال مالك يوم الدين قال مجدني عبدي، إذا قال إياك نعبد وإياك نستعين قال هذا بيني وبين عبدي، إذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. إذن أن يستشعر بعد أن يفرغ قلبه لله تبارك وتعالى فيرجع كيوم ولدته أمه. الثاني أن يستشعر مناجاة الله تبارك وتعالى. والناس في هذا الأمر ذكرهم ابن القيم على مراتب 5، فمنهم الظالم لنفسه المفرط، وهو الذي انتقص من وضوئها ومواقيتها وحدودها وأركانها، وهذا قال ابن القيم أنه هذا الرجل معاقب. والثاني من يحافظ على مواقيتها وحدودها وأركانها الظاهرة ووضوئها، لكنه قد ضيع مجاهدة نفسه في الوسوسة فذهب مع الوسواس والأفكار، وهذا محاسب. والثالث من حافظ على حدودها وأركانها وجاهد نفسه في دفع الوساوس والأفكار، فهو مشغول في مجاهدة عدوه لئلا يسرق صلاته عليه، فهو في صلاة وجهاد، وهذا مثاب. وهذا كما يقول ابن القيم أنه من الرجل الذي الله سبحانه وتعالى جعله مكانه. تماما، الله يجزيك عنا كل الخير دكتور علي، حقوقها وأركانها. الله يجزيك عنا كل الخير دكتور علي مسعد الهويدي، وأنت بروفيسور في التاريخ الإسلامي وأستاذ التاريخ الإسلامي بجامعة